ايه ده؟ ده انسان ساده، مقام زياده. استنى استنى، مصاري الانسان زياده واللي معاه ده ساده، احنا اللي اتلخبطنا. بس تصدق الناس هنا احلى من كوستا بلدي. تحس ان البني ادم هنا جاي من البرازيل عليك على طول. لا ده يمني تقريبا. لا ده انسان برازيلي انا بقوله. لا بقول لك ده يمني، انا متاكد. ما تهزرش، تعالى انا ندع لك الانسان صاحب البشريه نساله. ابو عوف، بون بون. ايوه جاي امرقه يا هاوي. لو سمحت كنا عايزين نعرف الناس اللي هنا من البرازيل ولا من اليمن؟ لا اللي بتشربوه ده عبد المعبود عادي.